طالعين نفطر بحلب بس كل اشي مسكر. انت ليش قاعد تاكل بزر يا زلمة على هالصبح؟ في مجال يصحى من النوم هذا؟ يا طيب. يا غالي مش راضي يقوم ليش؟ السلام عليكم. تاكل بزر؟ بزر تاكل؟ خذ بزر يا زلمة، صحصح لي، زبط حالك شوي الصبح. شو في العالم هالنعسانه ليش يا زلمة مالكم؟ والله الطقس حلو اليوم. طلع انت اكلت حلب كلها ترى، والله نار هاي حميد. لا شو جايب؟ طلع طلع. لا ورا. طلع لي برتقالي حميد، والله نار. يا زلمة سيب يا زلمة، بنقضيها احنا كيك وما ادري ايش وبسكوت. حنا تصبيرات بس وش السالفة؟ انا سهلت يا زلمة، صارت معي نبي احد يفتح دوار النافور هذا مش عارف ايش. حميد من هنا ولا من هنا يا اخي علمني وين شو؟ ولا من هنا ولا من هنا، احنا معلم ضايعين. فكرنا Google Map بتقول لي من هنا يا اخي، بنمشي عشوائي خلص امشي. يا اخوان انا ابتليت فيه البني ادم هذا مجنون يا زلمة، خلص 2 كيلو بزر خلص وبدي طعمينا كبه على الصبح. يا اخي مشهورة هنا. كيف بنجربها. مشهورة هون ناكلها مقالي على الصبح انتهى. ايش فيك انت؟ اذا بلطنا اسهال والله بنمرض اقسم بالله بنموت. ما اكلنا شيء، ايش فيك تستهبل؟ بتزت على امي بزر. تعال يا زلمة تعال تعال. ايش هذا؟ شو اسمه؟ شو اسمه؟ مامونية الحلبية. مامونية الحلبية. ليش في خبز يا اخوان؟ اعطونا تفسير. والله قوية هاي. ما لازم ناخذ صور تذكارية كذا لنا. صور تذكارية إيه؟ ولا نسيانية؟ شو اللي عامله بحالك اهبل؟ ليش حاط وردة على راسك؟ ايش اللي ضب؟ اذا لا تحط هيك. هلا شوف شوف بالله ال look كيف قوي. تتخوض صح؟ بس اشوف يا بذوق بذوقه بس بذوقه بس بذوقه بذوقه. يا ايبو حقك بالله لا تستهبل. بس اعطيني سعر عشان ارجع لعندك بدي اعطيك السعر. حلو. فتي 1 و2 و3 و10 و20 و30 و40. تفتل كل شيء. كل شيء يعني مبين عليه رحماني وخوف الله. فهمت النصائح اللي اعطانا اياهم بالتاكسي؟ انا والله ما ادري وش قال. والله ولا انا. تسليك شغل. لهجتهم كثير صعبة.